عمرنا فكرنا إزاي أول ما بنكتب اسم موقع نقول مثلا google.com المتصفح بيعرف يوصله في ثانية. الحقيقة إن الموضوع ورا قصة، في نظام سري شغال في الخلفية عامل بالظبط زي ضليل تليفونات عملاق للإنترنت كله، ومهمته بسيطة جدا، يربط كل اسم موقع بنعرفه برقم معين هو بيفهمه. وخلونا نبدأ بحاجة ممكن تبان غريبة شوية. متصفح الويب بتاعنا غبي نوعا ما. ليه بنقول كده؟ لأن المتصفح أو البراوزر في الحقيقة ما يعرفش أي حاجة عن أسماء المواقع. يعني لما نكتب له اسم موقع هو كأنه مش فاهم ده إيه. هو محتاج حاجة تانية خالص، محتاج عنوان محدد جدا وفريد من نوعه عشان يقدر يوصل للمكان الصح. الحكاية عاملة زي ما نكون عايزين نكلم حد، مش كفاية نعرف اسمه، لا، لازم يكون معانا رقم تليفونه. الإنترنت شغال بنفس المنطق بالظبط. اسم الموقع ده عامل زي اسم الشخص، لوحده مش كفاية، المتصفح محتاج الرقم بتاعه اللي بنسميه هنا عنوان الاي بي. وهنا بقى بيجي دور بطل القصة بتاعتنا، نظام أسماء النطاقات أو الدومين نيم سيستم، اللي بنختصره ونقول عليه الدي ان اس. ممكن نفكر فيه على إنه تطبيق الكونتاكتس بتاع الإنترنت كله. طيب تعالوا بقى ناخد رحلة مع بعض، هنمشي خطوة بخطوة ورا طلب واحد بس، من أول ما صوابعنا بتلمس الكيبورد وتكتب اسم الموقع لحد ما الصفحة تظهر قدامنا. هنشوف إزاي عملية البحث في الدليل التليفونات الضخم ده بتحصل فيه حرفياً أجزاء من الثانية. الرحلة دي ليها أبطال، أو خلينا نقول محطات، 5 محطات أساسية. بتبدأ من جهاز الكمبيوتر بتاعنا، وبعدين بتروح لخادم وسيط هو اللي بيعمل الشغل كله، ده بنسميه الريكيرسيف سيرفر. الخادم ده بيروح يسأل الكبار الروت سيرفرز اللي بيوجهوه للمسؤول عن النطاق وهو الTLD سيرفر. وفي الآخر خالص بنوصل للمصدر الأوثوريتيف سيرفر اللي عنده الإجابة الأكيدة. أول محطة في الرحلة دي هي الكمبيوتر بتاعنا نفسه. أول حاجة بيعملها قبل ما يسأل أي حد إنه يبص جوه عنده في الذاكرة بتاعته اللي بنسميها الكاش. بيسأل نفسه، هو أنا زرت الموقع ده قبل كده قريب؟ لو الإجابة يبقى أكيد الIP بتاعه لسه متسجل، وهنا خلاص الرحلة بتخلص قبل ما تبدأ والموقع بيفتح في لمح البصر. طيب لو الكمبيوتر بتاعنا ملقاش الإجابة في الكاش، هنا بقى بيبعت الطلب للمحطة التانية، الريكيرسيف سيرفر. ده عامل زي الشخص الواصل اللي عنده معارف في كل حتة. هو نفسه ممكن ما يكونش عارف الإجابة، بس مهمته إنه ما يسكتش، يفضل يسأل ويدور لحد ما يجيب المعلومة. أشهر واحد فيهم هو بتاع جوجل اللي عنوانه 4 8. هنا بقى الريكيرسيف سيرفر بيروح يسأل الكبار قوي، قمة الهرم كله، الروت سيرفرز. دول الكبارات بتوع عالم الدي ان اس، هم مش بيشغلوا بالهم بالتفاصيل الصغيرة زي الاي بي بتاع كل موقع، لا، هم بس بيعرفوا مين المسؤول عن كل عيلة، يعني مين مسؤول عن كل مواقع الدوت كوم ومين مسؤول عن دوت اورج وهكذا. ومهمتهم يوجهوا السائل للجهة الصح. بعد ما الروت سيرفر يوجهه، الريكيرسيف سيرفر بيروح للمحطة اللي بعدها الTLD سيرفر، وده اختصار للتوب ليفل دومين. دول نقدر نقول عليهم الإدارة الوسطى. يعني لو بنسأل على موقع آخره دوت كوم، الريكيرسيف سيرفر هيروح للسيرفر المسؤول عن كل الدوت كوم ويسأله سؤال محدد، لو سمحت مين المسؤول المباشر عن الموقع ده بالذات. وأخيراً بنوصل للمحطة الأخيرة، نهاية الرحلة، الأوثوريتيف سيرفر. ده بقى هو المصدر نفسه، ده السيرفر اللي عنده المعلومة الأكيدة، عنده السجل الرسمي اللي بنسميه الزون فايل. السجل ده هو اللي مكتوب فيه إن الاسم ده مربوط بالاي بي ده، خلاص مفيش كلام بعده، هو ده اللي بيدي الإجابة النهائية والقاطعة. والحاجة اللي تخلي الواحد يقف عندها فعلا إن كل اللفة دي، كل المحطات والأسئلة دي، من جهازنا للسيرفر الوسيط للكبير للإدارة الوسطى ولحد المصدر، كل ده بيحصل في أجزاء من الثانية، أسرع من رمشة عين، لدرجة إننا كبشر مش بنحس بأي حاجة من اللي بتحصل دي خالص. بس ورغم أن النظام ده عبقري وسريع بشكل لا يصدق، في ثغرة خطيرة جدا في قلب المحادثة اللي لسه شرحينها دي كلها. المشكلة كلها في كلمة واحدة، التشفير، أو بالأحرى غياب التشفير. كل الأسئلة والإجابات اللي بتحصل في رحلة الدي ان اس دي بتتبعت كنص صريح. يعني إيه؟ يعني زي ما نكون بنبعت كارت بوستال بدل جواب مقفول. أي حد في السكة، أي حد في النص يقدر يبص عليه ويقرأ بالظبط إحنا رايحين فين وجايين منين. وده طبعا بيفتح الباب لمشاكل كتير. أول حاجة اسمها تزييف الدي ان اس، يعني ممكن حد في النص يرد بإجابة غلط، يبعت اي بي لموقع مزيف عشان يسرق بيانات، أو إن شركة الإنترنت نفسها تقدر تسجل كل موقع بنزوره. والأسوأ إن أي حد معانا على نفس شبكة الواي فاي في مكان عام مثلا يقدر بكل سهولة يتنصت ويشوف كل المواقع اللي بنفتحها.
طيب والحل إيه؟ هل نسيب دليل التليفونات بتاعنا مكشوف كده لأي حد؟ أكيد لأ. إزاي بقى ممكن نأمن الرحلة دي؟ إزاي نلبسها طاقية الإخفاء بتاعتها عشان محدش يشوفها؟ أشهر حل للمشكلة دي هو تقنية اسمها DNS over HTTPS أو بنختصرها ل DOH. فكرتها بسيطة وذكية جدا، بتاخد طلب ال DNS وبتغلفه بنفس التشفير القوي اللي بيحمي بياناتنا لما ندخل على موقع البنك مثلا اللي هو ال HTTPS. بكده طلب ال DNS بتاعنا بيبقى شكله زي أي تصفح عادي وآمن، بيستحب وسط الزحمة ومحدش يقدر يفرقه أو يعرف هو بيسأل عن إيه. وفي حل تاني مشهور برضو اسمه DNS over TLS أو DOT. ده بيعمل حاجة مختلفة شوية. بدل ما يستخبى وسط التصفح العادي، هو بيفتح قناة اتصال مخصصة ومشفرة بين جهازنا وبين سيرفر ال DNS، زي ما نكون بنعمل خط تليفون سري ومؤمن عشان نسأل سؤالنا. النتيجة واحدة في الحالتين، المحادثة بتكون سرية ومؤمنة. ولكن لازم نعرف إن أهمية ال DNS أكبر بكتير من مجرد إنه بيجيب لنا أرقام المواقع. النظام ده هو حرفياً العمود الفقري لخدمات تانية كتير جدا بنستخدمها كل يوم من غير ما ناخد بالنا. يعني مثلا دليل التليفونات ده مش بس فيه أرقام المواقع، لأ، في كمان سجلات اسمها MX Records، دي اللي بتقول للإيميل يروح على أنهي سيرفر بالظبط. من غيرها الإيميلات مش هتوصل. وفي سجلات تانية زي السينيم اللي بتعمل أسماء مختصرة للمواقع، وسجلات TXT اللي بتستخدم في التأمين والتحقق من الهوية. يعني ال DNS هو اللي بيشغل الإيميل والأمان وحاجات تانية كتير. وده كله يرجعنا للسؤال الأهم والأخطر. لو دليل التليفونات اللي بيسجل كل خطوة بنعملها على الإنترنت مكشوف للكل بالصورة دي، فالسؤال مش هل حد بيسمع، السؤال هو يا ترى مين بالظبط اللي بيسمع؟